احد المتابعين يسأل قال لي انا عندي سيارة بيجو من يوم يومي نصب لها في زيت 20. حلو تمام. قال لي لقيتك منزل اعلان على زيت، فشنو القصة يعني؟ في الوقت الحالي لازم نمشي على الزيوت اللي انتم توصوا بها ولا نستمر على الزيت اللي عندي، والا غير قصة دعاية فقط؟ فيا حبيبي انت وسواء المتابعين، كل سيارة الشركة المصنعة لها عطياتك زيت ورقم زيت معين، رقم لزوجة معينة تمشي مع المحرك متاع سيارتك. فبشكل بسيط جدا انت عيونك عندك فيهم ضعف نظر وتلبس في نظارة، نقولوا مثلا يمشي مع عيونك رقم 1.5 والا 2، وتلبس لهم انت في رقم 5. هل ينفع انت تلبس رقم 5 وتستمر عليها لانك انت من الاول جربت هيك تعدلت شوية ومشيت الامور؟ فيا حبيبي اتبع توصيات الشركة المصنعة للسيارة متاعك والرقم اللزوجه اللي يتماشى مع سيارتك. فنسال الله العلي العظيم ان ربي يبارك لنا ويبارك لكم، ويقولوا لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.